صيدا البحر، صيدا القلعة القديمة، صيدا السوق القديم، صيدا الكنافة، صيدا المناقيش، صيدا كتير اشياء اكتشفتهم باخر 6 أو 7 حلقات. اليوم رجعت على صيدا بشي جديد. شو رأيكم ندوق سوا أطيب بوظة بصيدا؟ بوظة بصيدا كيف تنعمل؟ وين بتتاكل؟ بتبلش هلا، بس لأنه الساعة 8 على بكرة رح نبلش ترويقة عن ميدوس. القطعة عن ميدوس بصيدا أساسية، بس إجمالا على الغدا. اليوم غيرنا شوي العادة وصلنا على الترويقة. ترويقة غير شكل. بريكفاست برجر، ما فيه لحمة، نوعين جبنة، بيضة. جوسي مع صوص بقلبها والجبنة اللي عم بتدوب والتركي. يو هاف تو تراي. تلينا الدنيا جرغمت حالي. واو، يا هيك تبليشة يا بلا. انا بوصل على الصيدا بروح باكل كنافه اول شيء او باكل منقوشه. اليوم غيرنا العاده وعم ناكل تركي ساندويتش اند تشيز، عم ناكل ايج، عم ناكل حلوم، عم ناكل من جميعهم امريكان ستايل عن ميدوس. طيب طالما هلا تروقنا عبيت بطني صار وقت البوظه. ريدي فور ذا تشالنج. كم محل بوظه بقدر اعمل بصيدا واي اطيب واحد؟ ليتس جو. برمتنا بتبلش على البوظه بصيدا عن شخص كتير بحبه كتير بحترمه، تنشيل الصداقه والاحترام وقديش بحب اقعد معك واتعلم منك. عون البابا يلي هو ورا بابا المشهوره، حلويات بابا المشهوره، رح يخبرنا عن البوظه بصيدا وكيف فوت البوظه التليينيه على صيدا. اليوم بالنسبة للآيس كريم حلويات البابا ابتدت قديما بالسبعينات تعمل بوظة اللي بيقولوا لها عربية، اللي هي بتنعمل من الحليب الفريش والسحلب وبتنطبخ بالحل النحاس وشغلة مانوال وجمادي. كانت بهديك الوقت شغل عضاضة على المي. من اي سنه بلشتوا؟ هيدي عم نحكي بأول السبعينات، اوكي. وهيدي شغلة يعني نحن بلشنا فيها وبعدين على بآخر السبعينات وقفناها. شو هي النقلة النوعية بين اللي كل واحد لازم يعرفها بين البوظة اللبنانية اللي الكل بيسأل عنها وبين البوظة الإيطالية؟ ليش اخترت الإيطالية؟ اخترت الإيطالية على صعيد الهايجين مضمونة 100%. اليوم في عندك طباخ بيطبخ البوظة على طريقة كتير بحصنها من البكتيريا، اوكي. بعدين بينقلها لمكان تاني من بعد ما يطبخها لينعمها، بعدين ليخمرها، بعدين ليجمدها. وكل هيدا خطوط ما في شيء اليد بتدقرها ولا بتشوف اي شيء، كلها انترنال. ما بعرف، عندي سؤال اذا فيك تجاوبني عليه. ليش صارت تاكل بوظه من المكنه دائما شي 10 مرات اطيب من الفريزر تحت؟ لأنه بس لما تظهر من الماشين تظهر at -9 ل -12، كل ما تنزل بالحرارة وكل ما تطول ستورج كونديشن كل ما بتخسر هي من قد ايه الكواليتي اللي سو عادة بالديسبلاي أو بالشوروم هذا ممنوع يطلع فوق الأسبوع إنه مبقية للبوظة أي محل. كنا عم نحكي قبل شوي عن كريمينس، كنا عم نحكي عن مثل الكريم، مثل الويبت كريم، سكر خفيف، طعم فليفر اللي هي كوكيز، شوكولات على الوجه. وصلنا على الفستق يلي بينعمل. الفستق مثل كانكم عم تاكلوا حلو عربي 100% ناتشرال. جيلاتو ايس كريم ببلشوا ب5 مكانات. وفتنا على المعمل عند بابا. فيها فستق يعني فستق اول ذا واي، ومن المكنه اطيب بكثير مما تكون تاكلوها بالفريزر. كانكم عم تاكلوا فستق مثل ما هي.
شادي بس قاطع من هون كان عم ياكل حلو عربي وحب يدوق معي. كثير طيبين، هلا اكلته كثير طيبين. عظيم. شو رح ندوق؟ شو بدوق؟ وين نبلش؟ شوكولا دارك شوكليت. ما كل كمان دارك شوكليت ما بتحسه بالحليب ابدا، فيري انتنس. اهم شغله هي اللي حكينا فيها عنها فوق، اللي هي هالمكنه اللي بتضطر الاشياء واللي بتخلقهم انتو كريمي، كانكم عم تاكلوا يعني احساس المايونيز بس ببوظه وكثير قاسي. منكفي على تنفتح بالنص وتنقص هيك وتشوفوا كل الجبنة عم تمغط. شغلة مهمة، أهم شيء الفرق ما بيكسر، يعني منه مثل البسكوي منه قاسي أبدا. والجبنة كتير غنية مايعة، قطر خفيف. ايوه عشان تستطعم طعمة الكنافة مش طعمة الحلو. نحن عندنا مبدأ بالشغل، ما بصح الا الصحيح، اشتغل منيح واستريح. حلوة. أيه. ما بصح الا صحيح، اشتغل منيح واستريح. والله بنريح راسنا بالجودة والكواليتي بنكملها يعني. وصلنا عند كنعان محل بوظة، محل حلو عربي فتح من 54 بالسوق القديم، وهون صار لهم تقريبا من 94. فقبل ما ندوق شو رايكم ننزل على المطبخ نشوف كيف تنعمل بوظة الايطاليه واللبنانيه ونرجع ندوق سوا. طلبت فواكه مشكل، بتحسوا بطعمة الفواكه ماكسيموم، كثير خفيفة، وأهم شيء برجع بعيد ما بحب أبدا أحس بطعمة السكر بالبوظة، وهيدي السكرها كثير خفيف. ريفريشنج. بوظة على فكرة للطريق، وهلا نازلين على السوق القديم. لو سألنا نحن سألنا أكثر. أكيد بتعرفوه، سرجيل عنده ما بعرف قديش 10 مرات. لك الأفضلية. سهير الحنقير يلي بيعمل بالشتوية سحلب، أهم سحلب بلبنان، وبالصيفية بضل فاتح. عنده الرز بحليب، عنده البوظة على قشطة قشطة، وعنده عندي بالألوان الطبيعية بالفاكهة الطبيعية يعني بوظة، كستر مع شوكولات، كستر سادة، كستر بالكيك، مهلبية سادة، مهلبية بالقطر، بالعسل، بالمكسرات البلدية. كله هون نحن عندنا تراث قديم، هيدا على أيام ولد ب 36 اللي جابه من تركيا، بعدنا محافظين عليه وما زلنا ما يسير. وإن شاء الله لقدام. هيدا المجمرة من وقت ما تعرفت عليه، وبترجيه يعطيني واحد من الصحون أبدا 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 ما بيتخلى عنه. هول عن أيام الوالد. نعم. بأول شيء بتكون كثير مسقعة. صحيح. بيتجمروا من تحت النار من تحت. صحيح. بتعطي هيدي الحرقة الصغيرة. هذا اللون معناته من تحت تجمري. هلا هون بالصيف بياكلوا منها على مكسرات، على قشطه، على بوظة عربيه، وايام الفريز بنحط عليها فريز مع قشطه مع مكسرات، وايام ساده بياكلوها. سحلب ابو زهير الحنقير 1936. هاي جيبوها معهم تركيا. عربيه بنحط
بنحط الحليب على النار بنغليه، بس يغلي ممكن نحن مهيئين السكر والمسكي والمزهر والموارد التي هي مع مادة السحلب الاسطنبولي، شرط اساسي. هو عم يفور بنوطي النار بننزل السكر بصير بنحرك فيه 10 دقائق ربع ساعة، بس يغلي بنطفي النار نسكبهم للحليب باوان 7-8 كيلو، بنحطه بسبير مي لحتى يبرد، هذا بس يبرد بناخذ مننا نحن حاجتها. الحاجه الاولى اللي هي الحليب القشطه، اثنين بندخل لها المواد بتاعت السحلب، لا تسلق الشوكولاته. كتير خفيفة مثل الهواء، أبدا منا ثقيلة، أبدا منا دسمة، صحيح. حتى لو زيد لها حليب بس أبدا ولا أخف من هيك. نحن بنحط لها حليب حتى تغمش وتمغز. اذا ما فيها حليب ومادة السحلب ما بتطلع بوظه، بتطلع مثل الرمل مبرغله. عبالكم بوظة 100% طبيعية معمولة على الطريقة القديمة، نعم. لازم تجي عندك. اهلا وسهلا. الحامض شو هيدا؟ حامض مع ليمون. هيدي الروسيت من أيام بيك، نعم. مهلبية، كله رز بحليب. رز بحليب. بوظة على قشطة. بوظة على قشطة. بترجعكم يمكن على أيام قبل الاستقلال. لسه كنت هون بعد الانتداب الفرنسي 42 ب 48 اجوا اخواننا الفلسطينيين، اخذ استقلال لبنان والحمد لله، وعندنا نحن رخصه من 36 معلقه تحت بالمحل. هيدا الشيء منكم اكلينه بولا محل تاني بلبنان. بوزعة ثلج، هي بوزعة ثلج قديش حقه ستيك؟ 250. 250. في كم طعمة؟ عندي 5 فريش، هن الحامض، الموز، الفريز، التوت والبابل. بس هلا انا اديني شوي بخفف شوي من البابل حتى الناس بترغب تشيل حمضيات، الحامض، التوت، الفريز رائع. طعمة الطفولة. انا حافظ على التراث القديم وان شاء الله والخير قدام ان شاء الله. بالورقة بوظة لونها مهضوم، الاولاد اكيد بحبوها. مكونات هون بتاع سكر ومي واسانس يعني فرنسي بيشتغل فيه. بدوق بعد. انا بالراد. اهلا وسهلا. وبس ب 250. هي اعتبر. عندنا المانجو كثير انبسطت فيك. هيدي القلبات من جوا الله يعزك. كثير. بتجوا من بيروت بتاخذوا للبيت بتحطوهم بالفريزر بتاكلوا 2 كل يوم. روعة. برافو، شغل بيعقد. بكل فخر صنع في لبنان. عم نصور حلقة عن البوظة تنبورد بالصيفية، قام راح الاي سي. ف نشفنا انعصرنا تنشوف اذا قصة غاز او شيء ثاني. بس الحماس بكفي والمشوار بكفي. بنطعميها بوظة او لك؟ ولا انا بعتقد انه غارت منا السياره قد ما اكلنا بوظه من على بكره. بتعرف كم بوظه صرت اكل؟ مشكل يعني 100 جرام عن كل واحد. فراح نطعميها ستيكس اللي اكلناهم قبل شوي، بعتقد بيرجع بتقلع. باك اون ذا رود مع اي سي. برجع على السوق القديم وبرجع برف قلبي، بحب كثير صيدا والسوق القديم. فمن بعد برمي بالسياره رجعنا على السوق تنشوف كيف كانوا يعملوا بوظه من مئات السنين. ليتس جو. بال 11 بدي 11 انا بدي اول.
الصبح ناطرنا، رح يدوبوا الثلجات، ركض. مرحبا، جايين ناكل بوصة. اهلا وسهلا. ايطاليه على بكره للبوصه العربيه، وهلا رجعنا على البوصه التقليديه اللي بلشت من يمكن مئات السنين بالسوق القديم. جبت والله وحده من هالمكانات مره على البيت ما عرفت استعملها، هي بدها معلم. مي وسكر وريفرشنج للصيفيه. كثير اسمها فريسكو، الاولاد كثير بحبوها. والله شقفه صغيره. ابو حسن الهبش ما بنقدر ما نقطع من هون، فتلقطت فيي المدام شدتني بدايتي من الطريق. والله شقفه صغيره. اكل بوزه من الصبح. واحدة صغيرة. اقفل معك عاد. ما عم بياكلوا، ما هن مش قادرين بقى ياكلوا. واحدة. في معقولة واحدة؟ واحدة. هيك واحد شقفة. طيب كل واحد شقفة. عاد. خلص خلص خلص، هيني. سلمي لي كثير. ابو حسن تحت بالقهوة. هلا بسلم عليك. معمول مد بسنوبر، بس هون من الأهم. يعني لازم. شو لقيت بتاكل ايه؟ معقول. بتاكل. رائع. معمول مد بصنوبر بس عند ابو حسن. من الاشهر صار له من 58 اسمها بوزة هدايا. بعتقد هذا اللوجو كثير منكم بيعرفوا شايفوا نوستالجي تبع الطفوله. عموز حتى ولونه اورانج وعتوت. بوزة على ثلج كثير خفيفه، بتفرط، منا مكسره، منا كثير قاسيه، واول ما تحسوها على اللسان وتمصوها بتحسوا بطعمه التوت. وين ببيعوها؟ ما بعرف. بالسوق القديم. ما حب نفوت نصور، بس عرفت عليهم للشباب بيعقدوا بده يحافظ على التراث يلي علمه اياه بيو، فما بده حدا يشوف شو بيعمل. مهم بيعمل بوظه كل صيده بتحكي فيها وبس 250. فوت باخذ وحده برجع بطلع فيها، برجع بفوت برجع باخذ وحده ثانيه، وعم ينعملوا هلا. هيدا اللوجو القديم وهيدا اللوجو القديم مثل ما عمله الوالد، وكثير بيفتخر جوا يخبرنا عن بيو يلي بلش يشتغل من ال 54. فيا ريت فيني ارجع اخبركم شو قعدنا نحكي جوا، يخبرنا عن التراث وكيف بلشت الاشياء، كيف كانت حلة الحديد وكيف صارت حلة ستينلس ستيل، وكيف النو هاو ما بيعرفوا، ما بيعطي لحدا، ما بيكتبوا ورا محل لما حدا ياخده. عن جد فعلا شغله كثير مهمه، وبعتقد كثير منكم بيعرف هدايا. الحامض حامض، يعني حامض وثلج، وكيف الثلج منه مفصول عن الحامض. فريز روعة، عن جد روعة. جيت على صيدا احكي عن البوظة، ما كنت عارف رح عن بوظة ثلاث، بس هول اشياء بالسوق القديم، تراث القديم ان شاء الله بيضاين. هلا عم بعلم ابنه تيكفي، بحطه ضحكة على الوجه. امبرسيف. يلا بنكفي البرمة، بعد في وقفة وحدة. على الطريق البحرية محل اسمه دولسي، مشهور ببوظة عنقوع يلي هي القمر الدين مع صنوبر وزبيب. تعالوا تعرفكم على الشخص يلي ورا هذا الشيء، كم سنة صار له. ننوع من أمر الدين، ننوع بالمي والماء الورد والزبيب والصنوبر. كتير غنية. كباية متلاقي قد حقها؟ 4000. 4000 تاخذوا كباية فيها صنوبر بأكثر من 4000. ميرسي. بوظة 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 بعد ما أكلت شي من الصبح، فطلع على بالي باك تو بيسكس. ساندويش فريت، بطاطا، كول سلو وكاتشب. وقفة سريعة على الميدوس،
وبكفي برمة البوظة. كونفورت فود. ضرب الجوع اطنابه. روح عم صور بوظة، خليكوا على رواق. ما زلنا باجواء البوظة. ميدوس كمان عنده بوظة اسمهم بوب سيتي. بوب سيتي هي بوبسيكلز حقها 5000 100% بيور فروتس، ما فيها ابدا كولوران، ما فيها ابدا وينسيفايرز، واشرب شيء الليمون. متهضم تتكفوا نهار. بلش بسوق الاكل، تعرفنا على بعضنا من 3 سنين. علي بيعمل بوب سيتي. الافندي، الحامض، التوت، السوفتنس، اللايتنس، خفيتها، الثلج اللي بقلبها، طعمتها. الأطيب من دون منازع. بيحرز مشوار من بيروت. كل ما اجى لهون باكل عندهم. بحبها قد الدنيا. ما بعرف كيف بيعملوا بس بوظتهم بتعقد. ما بيطلع بالي وقف. وبتجرغموا حالكم بالشمسات على البحر وشي خوات. صيدا ما بنشبع منها، من احلى مدن لبنان. فرجيتكم البوظة بصيدا بهالصيفية اللي بتعقد باحلى بلد بالعالم. مشواري بكفي انا وعم جرغم على البحر.